ليش ما معرس لهسه؟ ماكو. خاف عاشق قبل. اي عاشق ما طوها، شو اسوي؟ ما طوها؟ إيه. ظلت تحبها؟ إيه. والله؟ شلون وشيت عليه. وعلي؟ يقولوا علي. ها؟ ظلت عاشقة لهسه؟ سوالت مرة عندها فروخ بلايا صارت. ايه؟ إيه. وما عرست وراها؟ ما عرفت. وما فكرت بغيرها؟ ما فكرت. وهسه بهذا عمرك تتذكرها؟ ما ذكرها. تتذكر شكلها لو لا؟ ايه ذكر. ما رايح من بالك؟ لا، حتى لو تروح ماكو شيء يضر. شو اسوي لها هذه؟ ليش ما اعطوك اياها؟ ما. حرموك منها؟ قالوا رجلنا مرة، لا انا لا عندي مرة واعطيها. يعني صدق. ظلت هسه لا.